يا يسوع، منجدد اليوم ثقتنا بقبوتك بحبك لإلنا. منسلمك علمنا الخيفين والجريح والموبوء. ارجع نقي هوينا وردنا يا رب إلى حياتنا الطبيعية. أمام كل الشر والخطايا اللي ترتكب كل يوم تتكسر إرادتك يا يسوع، نعلن ندمتنا وتوبتنا عن كل الماضي، عن كل أذية صدرت منا، حتى منصلي عنيت الأشخاص يلي رافضين التوبة. منطلب منك بنعمتك تلين قلبهم، ترجع توعي ضميرهم يرجعوا بندامة لعندك ويحبوك ويآمنوا فيك. منصلمك بهالصلاة أنت المرتفع، وقبل ما اختبرت الألم والوجع، كل مرضانا، كل الموبوئين، كل الأشخاص الخيفانين، كل الحزينة، كل اللي عندهم قلق على مصيرهم ومستقبلهم، منسلمك ببلدنا يا رب أشغالنا وممتلكاتنا، منسلمك مصائبنا وكل الصعوبات اللي عم نمرق فيها. هالبلد يلي تغنى باسمك وعتليله يا رب ارتفعت الكنايس والأديار والصلبين وعبقت بالبخور، وكنيسنا ما فتئت حتى اليوم يا رب بتمجد اسمك. رد لها البلد رونقه وجماله، ورد لها الشعب الراحة. حررنا من كل أوجه الفساد والشر، واعطينا يا رب أن ننعم بنعمتك وسلامك بعدالتك على أرضنا. أعد سلامك لقلوبنا، شددنا بهالأزمنة الصعبة، قوي ثقتنا فيك واتكلنا عليك حتى نسلمك كل صعوباتنا، وتبقى أنت السيد المطلق على قلوبنا. إلك المجد للأبد، آمين. يا سوع نعلن
Jesus.